بسم الله. اي صوت اسمعه؟ ماشي، صار ما احكي. يلا طلع شكو فلوس وذهب عندك بسرعة بسرعة. اهدى اهدى، انت مبين رجال طيب، بس ظروف الحياة هي اللي جبرتك على السرقة، واعرف انه الحياة مو سهلة، والحاجة اللي هي دفعتك لهاي الشغلة. انا زنجيل وخير من الله، عندي فلوس وذهب، ما احتاج اي شيء، وانت محتاج. شوف اخويا، تروح هنا للكنتور راح تلقى جنطة سوداء بيها ذهب وفلوس، راح تكفيك سنين، حلال عليك، روح خذ. سوولنا لايك واشتراك فضلا. لمشاهدة الفيلم بالكامل اضغط أسفل الشاشة.